يا إخواني خليكن على أهل الصفاء. وأقول من حسن صفاؤه وجب اصطفاؤه، من حسن صفاؤه وجب اصطفاؤه. متى ما صار عندك هيك صفاء الله يصطفيك، الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس يصطفي. إمتى بيصطفي؟ لما بيكون من أهل الصفاء. أما إذا ما من أهل الصفاء، وإمتى أهل الصفاء؟ لما ما بتتداخل بالناس، ما بتحكي على هذا ولا على هذا، يصطفلوا. واللي بيحكوا عليك عشية بتقول اللهم إني تصدقت، هيك يعني، اللهم إني سامحت جميع الخلق، سامحت جميع الخلق بما قالوا وبما فعلوا، أنا مسامح الكل. علامة المسامحة ثاني يوم لو بشوف عدوي بقول له السلام عليكم، إنه امبارح سامحته، السلام عليكم، ما بيرد، بطلع فيه ما بيرد، خلص. إذا ما رد، النبي قال يرد عليك من هو خير منه، الملك بيرد عليك. إذا سلمت الملك بيرد عليك، هو ما رد يصطفي. أنا سامحت، السلام عليكم، ما رضي يصطفي. تعلموا دائما أن يصل خيرنا للناس وندفع شرنا عن الخلق. هذا حتى نكون من جملة من حسن اصطفاؤه، حسن صفاؤه. والله ما في أحلى من صفاء القلب، لا تنشغل بفلان ولا بفلان ولا فلان، لك عم بيحكوا عليك، عم يطعنوا فيك. في الله، في الله بياخذ الحق. والله إذا بياخذ الحق بياخذ الحق على 20 ضعف، مو ضعف واحد. الله يرضى عن الإمام الجنيد، قال كان مرة عم يدرس، فقامت امرأة سبت الشيخ وهو عم يدرس، عم يدرس، فزت سبته. الشيخ التفت لواحد من الإخوان قال له قوم اضربها كفين. مرة لما سمعت دارت ظهر الشيخ، ليش؟ طلع الأخ برات الجامع، أضربها ما أضربها؟ لك والله الشيخ عم بيعفي في كثير، والله الشيخ بيسامح كثير. ما ضربها، سقطت المرأة ميتة. الحمد لله لما ضربتها. رجع عن الشيخ، يا سيدي، قال له ماتت المرأة. قال له لك ما ضربت كفين؟ لا والله سيدي. قال له أنت اللي قتلتها. قلت والله ما أهرجتها. قال له ابني هي تعديت على أهل الله، تعديت على أولياء الله، والله نصير لأهل الله، حبيت آخذ نصرتي بإيدي حتى الله ما يتدخل، فما رضيت أنت تضربها فالله انتصر لي. يا سبحان الله، شلون عم عرفانين هالمعاملة مع الله هيك يا أخواني؟ لذلك خليك مع الله ولا تخاف.